بسم الله الرحمن الرحيم. يا بديع يا رفيع يا رحيم يا رحمن، يا منيع يا سميع يا رحيم يا رحمن، يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن، يا معيد يا مبيد يا رحيم يا رحمن، يا حكيم يا قديم يا رحيم يا رحمن، يا مفيد يا مدبر يا رحيم يا رحمن، يا بعيد يا قريب يا رحيم يا رحمن. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة، رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا بديع يا رفيع يا رحيم يا رحمن، يا منيع يا سميع يا رحيم يا رحمن، يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن، يا معيد يا مبيد يا رحيم يا رحمن، يا حكيم يا قديم يا رحيم يا رحمن، يا مفيد يا مدبر يا رحيم يا رحمن، يا بعيد يا قريب يا رحيم يا رحمن. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة، رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله،
فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا بديع يا رفيع يا رحيم يا رحمن، يا منيع يا سميع يا رحيم يا رحمن، يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن، يا معيد يا مبيد يا رحيم يا رحمن، يا حكيم يا قديم يا رحيم يا رحمن، يا مفيد يا مدبر يا رحيم يا رحمن، يا بعيد يا قريب يا رحيم يا رحمن. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة، رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا بديع يا رفيع يا رحيم يا رحمن، يا منيع يا سميع يا رحيم يا رحمن، يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن، يا معيد يا مبيد يا رحيم يا رحمن، يا حكيم يا قديم يا رحيم يا رحمن، يا مفيد يا مدبر يا رحيم يا رحمن، يا بعيد يا قريب يا رحيم يا رحمن.
رب ابن لي عندك بيتا في الجنة رب ابن لي عندك بيتا في الجنة بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا بديع يا رفيع يا رحيم يا رحمن يا منيع يا سميع يا رحيم يا رحمن يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا معيد يا مبيد يا رحيم يا رحمن يا حكيم يا قديم يا رحيم يا رحمن يا مفيد يا مدبر يا رحيم يا رحمن يا بعيد يا قريب يا رحيم يا رحمن رب ابن لي عندك بيتا في الجنة رب ابن لي عندك بيتا في الجنة بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه
ومداد كلماته. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.